ايوا خوتي، بعدا السلام عليكم، كيف بقيتو بعدا؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي، بصحة جيدة نتوما وليداتكم عزيز عليكم. دابا كما كتشوفوا خوتي، جيت جبت ادم حيت مريض لي ادم مده هذه واحد السيمانة ولا اكثر، الحرارة ما كتنزلوش. خفت داكشي على زعما على التلقيح اللي ما كنلقحلوش. هادي راه من لقحت له عنده 7 شهور، دابا راه تبارك الله دخل لي في 11 شهر وما لقحتلوش. دابا مده تيك 4 شهور ما كان مسمع. عرفتي خفت عليها اخوتي، خفت لا تجي شي بوشويكه لا شي بوحمر، حيت داك التلقيح راه كينفع شحال من حاجة. اخوتي راه ما كاع ما لقحت له من جيت هاد النهار، حيت دابا راه منقلينو طبيب الحومه غير مؤقت هنايا، دايرين واحد القاعة المغطات. ساعة لقيت هاد النهار شي عيد قال لك وطني، ثلاث ولا اربع، حتى نهار الخميس ان شاء الله. نهار الخميس هما نصيفطك انت سير لقحيلو وانا نمشي نفتح الحساب. هضرهم قالوا لي حاس ال système. ان شاء الله يا ربي، وربي يدير الخير. وهضره مام. السلام عليكم اخوتي، كتصبحتوا لاباس عليكم؟ تصبحوا ان شاء الله بتيسير وصحيح علينا وليكم الجامع اخوتي، والله يبرد علينا هادشي اللي غنقول. وصح حتى انا فيا شوية دوخه، طلع بر ال tension، تقول الولد شوف. ويا اخوتي ماما حالتها مسكينه. انا كتجيني داك الدوخه، ولكن امي كتبها بزاف. كتجيني عرقه كتخرجني وعرقه كتدخلني، وعينيا كيبقاو وحده تلعب وحده. الله يجعل ربي يشوف الجميع، الله يرضى بينا وفي جميع المسلمين. ادم اخوتي كيلعب، راه كيلعب في التراب ويا ربي. خلي حد له الرضاعة باش ما يقيساش، خالية يلعب. انا ما عنديش داك المشكل يوسخ حوايج. ماشي على توسخ، شي شي حاجة ياكلها. ولدي ولدي شنو الحبيب ديالي؟ امي انا نفنافه. ما نفنافه. اخوتي ماشي ماما نسولها، نسولكم نتوما اخوتي واش بصح انا نفنافه؟ ما كتفهمونيش شنو تنقول. دابا انا اخوتي يمكن مريضه حتى بالرواح كنهضر شوية هكا منغنغه، اما انا ما نفنافاش، هضرتي مسقده مسقده كلي ربي مكملني. اي واحد راه فيه واحد النقص ربي ناقصو فيه، وانا ما نفنافاش كنهضر مسقده. انا كنت نفنافه الحمد لله. ربي اللي كيخلق وربي اللي كيصور وربي اللي كينطق المنطق، ماشي حنا. لا غيهضر من نفنف راه بالقدرة الالهية. هذا هي شي وحده دائما خاطره. انا اصلا قالوا لي خوتي المشاهدين تبقاي تجاوبي حتى شي واحد، غير بغيت نعرف واش انا نفنافه ولا لا. قولوها لي خوتي في الكوطيره. انا نفنافه ولا قابله خليك ربي خلقك هكا الحمد لله. اي سمت تعاودي تسوقي حتى لواحد، خدمي على راسك وتبعي المشاهدين العزاز الغاليين. ماما حيدي له حيدي له كيتابعونا واللي كيقولوا فمو وانت ما باقي بنتي دبر راسك وحد خليه يقول كيبغى بنتي كلها وكيهضر كيبغى. ايوا اخوتي نتمنى ان شاء الله تبقاو معايا في الفيديو حتى نكملوا. دابا نمشيو للدار اخوتي. الصراحة كنا بايتين عند واحد خالتي كنت قلت لكم في الفيديو، فطرنا نضنا بكري مع 9 جينا ارتاحينا شوية، جينا دابا دابا شي 10 جينا عاوتاني الطبيب ما لقيناش. نمشيو دابا نشاركو معكم الغديوه ديالنا اللي كتب الله. نتمنىكم تقبلوا علينا اخوتي. عرفتي اخوتي دابا واحد المشكل لاقيه والله، عرفتي كنتعذب دابا ما كنرمي لكم الفيديو لا لاحظتوا فيا هاد 4 ايام هادي وليت كنلوحو معطل مع جيراننا، قطعوا الويفي كانوا عاطينه لماما وماما بغاو يردوا عليهم، ساعة دابا ما يمكنش يردوا، غادي يديروا واحد اخر. عرفتي اخوتي كنمشي حتى لحدا القهوة وواحد الحرارة، عرفتي واحد الشوم كيضرب لي في وجهي حق الله، غادي 4 ايام شوط لي كمارتي. كنمشي حتى لتما باش كان، حيت ما يمكنليش انا ندير 20 درهم تقدر ما ترميليش الفيديو ولا نتفخص ونبقى انا كل نهار نخسر في 20 درهم. الويفي كيرحم، انا براسي ما نجلسش بلا بها. ان شاء الله اخوتي. عماماتك الاول اول مرة شريت كاين واحد قال لك رخيص، ان شاء الله نديرو. هذا ما كان ينوض يلا بينا هذا ولي عرجيكي ولا ناضي وليدي ناضي. يلا زيد. ها الطبيب اخوتي ساد، ماشي طبيب غير مؤقت وصافي، دايرينو هنايا على الحوم. يلا هاري نهزو وينكم كلونا بالغيث ديالنا. درنا غير بطاطا مشرمله، شفتي معطره على حقها وطريقها، وقليت شوية فلفله وصافي اخوتي. معكم الفيديو ديالي جماعة الدنيا. ماما راه برا خوتي كتهضر هي وهاديك جاتنا خديجة جالسين تعاود. ها الويفي ما الويفي. والله اخوتي عرفتي ضرني خاطري بزاف على ادم، ما عرفتش حيت ولا كيمرض لي بزاف بالسخانه، وراكم شفتوا على عينكم، مشيت حتى للطبيب والو ما لقيتش. هاد النهار قالك هاد النهار العيد و اثنين الثلاث ولا اربع، دابا حتى نهار الخميس ان شاء الله باذن الله عاد نمشي نلقح الولد. عرفتي ضعاف لي بزاف. ولا غير غادي مريض ديال السخانه، مبقاتش اخوتي كتنزل له القويلبات، كنديرهم له ال sirop، شريتو له، يعني الدواء عنده ماشي ما عندوش، ولكن السخانه اخوتي مبقاتش كتهبط له. لا هبطت له هاد النهار تشدو بالليل، لا المهم كل نهار، نهار تطلقو نهار تشدو. كيكونوا دراري صغار اخوتي ما كتعرفي ما ديري لهم، الله يشوف من حالهم وصافي. هاد الفلفله هادي نغسلها، تقطع ولا شي شبيكه نقليها. ها كاين غير انا وماما ويا وبابا، صافي ما كاين. ماما ماما هذه تاج، خرجي خلي ادم ناعس، خرجي خرجي. مغسولة كنعاود صافي. لا خلي ادم ينعس. انا غسلتها خوتي زيت شوية، مدرناش بزاف، كنقلي انا بالملحه كتجي كاملة من لذيذة. كنزيدها الملحة كنخدها يعني ترجع. والله خوتي ما بقى لنا والو العراسات، والو والو، بقات لنا واحد السيمانة بس كنخمو، جاينا عرس مور عرس. والله خوتي عرفتي داك داك موراها غا بيومين غنسافر، غالا نمشي لطنجه نتسخسخ، بقى راسي غير بوحدي، تا هما تعاوني في ادم والو. تقول له انت ما دير نسيتي لقينا الفران حسن، ما تكريني شي راه كتقلع لقينا الفران حسن. وصلنا ملي تنشعلو الفران غادي نموت، نحشي غاد القراعي في الثلاجة، جينا الطبيب غنموتو بصح. والله خرجنا دينا الولد الا غنموتو بصح ديال عرفتي الحرارة برا. انا نطيح لك الضربة في الضربة. البوطه الصغيرة ولا هادي لا البوطه الصغيرة كتقلع على خاطرها. خليها هانت نزيد فلفله بركة. انا وياك ناكلوها ربما يحب ناكلوها بحياتنا. ما بغيهاش. حنا صافي. ما خوتي تتعمر ما تحشي الثلاجة تطيب. العلم هو الامان ديالنا كله في هاد الليل. كتعمر اخوتي القريعات وكتخرج حدانا الخياطة وحدانا واحد مرات الخبز، المهم السيكريت كلشي كتخرج تعطيك اللي كتقول لك ما عنديش مناش نعطي، نعطي مويا حسين الابابا. ها قال لي با صحابك الماكلة اللي معيشة، زعما الماء هو اللي راه معيشنا. والله ما كذب اخوتي، الماء شي حاجة في الحياة راه اساسية. ملي كنخرجوا للزنقه كنبقاو نعيطوا لهذا وغير نشربوا، ما كنفكروش في الماكلة بمرة. ايوا هذا ما كان اخوتي، نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم، وعرفتكم زين بال like وال partage. خليتكم على خير اخوتي وبسلامه عليكم. وياك شنو ديري يا بنتي؟ شنو؟ درتي كليت واه والله كليتي داكشي وعرفتي شحال. هاتو واحد كليت اخوتي، بقاو هنا غير ثلاثة الحبات وما يبقى. وعرفتو يذوق هادي شحال حلوة. لا تنتوحشوا عاوتاني حتى هاد الحبات تنتوحشوا ملي ناكلوهم. والسلام عليكم اخوتي.